السلام عليكم، معك معاذ الكريمي، سن 46 سنة. كان عندي مشكل ديال الكتف وال sciatique وما خليت فين جريت، مشيت جريت على راسي، مشينا الحمد لله. بنادم كيجري كيبغي يتشافى، والحمد لله تلاقيت مع شي ناس نصحوني بالمركز الاستشفائي الصيني وجيت عندهم. بنادم يدير النية بعدا الاولى، درنا النية ديالنا، جينا عندهم، درنا الحصة الاولى، الحصة الثانية، داروا لي الوخز بالابر، داروا لي الحجامة، داروا لي المساج، تعاملوا معايا معاملة زوينة، كيتعاملوا حتى المعاملة عن بعد. كان شي مشكل ولا شي حاجة كيتصل بهم كيوريك شنو دير، والحمد لله جاب الله التيسير. وكنصح اي واحد بهذا المركز الاستشفائي الصيني. والجري، الجري تا هو راه مهم باش بنادم الا بغى الشفاء، والشفاء من عند الله سبحانه وتعالى. وكنصح اي واحد عاوتاني المرة الثانية بهذا المركز الاستشفائي الصيني.